وينهم اهل الاغنام؟ يلا اذا اكو شرايه خلي يتفضلون. احنا راح نترك السياحة ونشتغل ببيع وشراء الاغنام. هذا طبعا بعد شهر يعرضوه للبيع. احنا جينا بصراحة قلنا نتفق وياهم على الشراء، قالوا هسه حاليا ما نبيعها، تقريبا بعد شهر يعرضوه للبيع.